السلام عليكم خوتي، جينا لكم اليوم ب une nouvelle vidéo اللي راح نهضروا فيها على الجامعة وحياه الطالب الجامعي. تبعوا معنا. Bon، كيما على بالنا حنا les Algériens غير ندو ال bac c'est sûr راح تتقلب. يا والليلة ربلوها راهي à la mode في حضرة ال monde. بصح غير نطلعوا الجامعة c'est bon يبداو الكوارث، parce que قليل اللي يدي فوق المعدل. كانت قوية، كانت قوية، كانت قوية، كانت قوية. يسمى كيما حب يقول عليك وعلى ال copiage تاعك. Donc كيما على بالنا في الجامعة كاين بزاف طرق شائعة باش تغش، وكيما عند البنات كاين حاجة المشهورة واللي هي الكتمان، انا فايق لكم غير ما كان. والحاجة الشائعة عند الدراري واللي هي الكتبة في الطابله ولا الحيطان. كامل les étudiants من بعد كيما يدوش النقاط يبداو يمروا في الاساتذة على نقطة ولا زوج، من بعد c'est sûr راح يصرى لهم كيما هكا. كذب هذه لا تربيه لا حشمان. ومادام هضرنا على الجامعة ما ننساوش الحاجة واللي هي النقل الجامعي واللي عيطوا له ال COUS. تا t'imagines راك راح تطلع normal مريح كيما الناس، mais non، مزيره صديقي. Bon، كيما على بالنا كامل الناس تحب تحكم بلايص في ال COUS، وكي تحب تحكم بلاصة كاين ناس c'est sûr راح تستشهد ولا تدخل السبيطار. يا شيفوري الطكسيو ويلي ويلي ويلو سيصرى للدخنة، ويلي ويلي ويلو سيصرى للدخنة. الشيفوري الطكسيو ويلي ويلي ويلو سيصرى للدخنة، ويلي ويلي ويلو سيصرى للدخنة. و bien sûr في ال COUS كاين بزاف les catégories تاع الناس. Catégorie numéro 1 وهما هذوك الناس من اللي يطلعوا هما دايرين كيتمان وما على بالهمش كاع واش راه صاري. Catégorie numéro 2 وهما هذوك العباد من اللي يطلعوا هما يحكوا على البالون. البارح يا ال contre-attaque دارها. كاش والله. اودي والله ما تفرجتوش الماتش لا. اودي راح عليك البارح. يا ودي والله قيس كنت البارح قرايه لهنا. علاه واش دار؟ واش دار؟ واش واو des contre-attaques فن على بالك vitesse. كيف كيف؟ شحال داروا؟ علاه ما صار عليك؟ ما شفتو ولا ما شفتوش؟ كل ماركة. Catégorie numéro 3 هذوك اللي كي تطلع مرا بالكرش ولا مرا كبيرة وما كاش اللي ينوض لها. Bon، كيما على بالنا في ال COUS كاين بزاف حوايج ماشي ملاح، والحاجة الاولى واللي هي نطلعوا في ال COUS مكدسين تقول سردين. Bon، منين داك كي تطلع في ال COUS ما على باليش est-ce que صرات لواحد منكم ولا والو، هي كاين واحد العباد يبداو شادين في الحديد كيما هاك وما يديروش même pas stick، كشغل راك شايف الريحة. حرام انا ما سويت لك شيء. يعني نصيحة في سبيل الله برك، هذا يدير غير 30 mille تفشفيشه صباح ربي اي هاك، هذا مكان للتخلص من الروائح. منين داك كي تطلع ال COUS تلقاه فارغ، بصح حتى ما على بالكش باللي البلايص يعني شغل الناس راها حاكمه بمسطره، شغل تحكم بمسطره بستيلو يحكم بلاصة، ما على باليش علاه. يعني كي راك حاب تحكم بلاصة علاه ما تجيش تريح انت تحكمني ببلاصه انا بمسطره وبستيلو؟ ها ما تمسخرش بينا صديقي، خلينا متمسخير. لقد مسخير هذا اقسم بالله. Bon، كيما على بالنا الجامعة هي جاية من اسم جامع، يعني تجمع كاع les catégories وكاع الاعمار تاع الناس. يعني كيما قادر تلقى راجل كبير قادر تلقى bébé يقرا معاك normal، parce que منين داك نقلطو في ناس جايين يقرونا ما يبانش كاع استاذ، ومنين داك تقلط في ناس جايين يقراو معاك راجل كبير تتقول استاذ. Bon، في جامعة غردايه كاين 13,000 طالب، واللي خادمين les cartes كاين 5500 برك، وهما في التقسيم كيجوا يقسموا يمدوا لكل 100 طالب car. مديرية الخدمات الجامعية ما تقدرش تزيد الكيران الا ما كانوش طلبه خادمين les cartes، يعني كاين 5500 طالب اللي خادمين les cartes، كاين 55 car، ولو كان جاو كاع الطلبة تاع الجامعة خادمين les cartes كراهم كاينين 130 car. يعني المشكل تاع الدز والتزيار والتعباز يتحل، mais نتوما ماكمش حابين تخدموا لنا les cartes. ربي يهديكم، خدموا لنا les cartes، les cartes. او سبحان الله اسيدي. Et voilà خاوتي، malheureusement لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنساوش بارطاجوها وديروا لنا j'aime، وما تنساوش اني تدخلوا في كاع les réseaux sociaux، soit يوتيوب، تويتر، فيسبوك، انستغرام، تلقاوني باسم وسيم بلي. ديروا لنا j'aime، بارطاجوا لنا الفيديو، كثروا لنا من les j'aime، رانا محتاجين شوية دعم. واش حبيتوني نقول لكم؟ ان شاء الله كامل خاوتي اللي رايحين يعقبوا الباك ان شاء الله يدوه، ان شاء الله كامل خاوتي اللي يقراو في الجامعة يطلعوا عوامهم ونشوفوهم دكاتره. وعلاه لا لا، انا ما بغالي غير نقول لكم الله يثبتنا على طاعته. Peace out.